شوف يا غالي، انا في حياتي كلياتها ما ركبت على حصان، ولا في حياتي ركبت على نوع، ولا بحياتي تابعت football جد. يعني في حياتي كلياتها هاي الهوايات مثلا ما إليش بيها ولا بعرفها. عندي هوايتين في حياتي، عندي هواية الطبخ وبشتغل بيها وعايش منها الحمد لله، وعندي هواية صيد السمك. فأنا شخصيا في حياتي ما بفوت عند واحد بربي خيل أو بركب عوف نعيم أو أيات هواية هو فنان بيها وبتهكم عليه مثلا أو بعطي رأيي حتى. بالعكس، عشان هيك كثير ناس مش مقبول عليهم مثلا انه في ناس في مجال معين او بهواية معينة سابقهم سابقهم كثير يعني. ف يا ريت الاشي يبكي يعني بالعقل صراحة. يعني بفوت بشوف مرات تعليقات واحد فايت عندي وشايفني بالهوايه تبعتي يعني، وبيعرف انه في ناس قطعت مراحل بعيدة بعيدة في هاي الهواية، وتفوت تصير تتهكم وتخوث وتكتب كلمات وين لكيها ميته، وين بعرف شو، وين بعرف ايش. عمي في ناس مش مقبول عليها، في ناس سابقتهم كثير كثير طبعا بحكم السنين في هاي الهواية وبحكم كثير تجارب، مش اني انا احسن منك ولا اشطر منك، بالعكس. فجد الاشي يعني غريب، يعني تعليقات هبل وتعليقات سخيفة. فوت عندي على وين مكتوب في اللسان فوق إيه fishing دايج وصيد في صفحتي، وشوف كميات خلال 4-5 سنين الاخيرة بس على الصفحة قديش في، وكل الطرق وكل الاشياء اللي ممكن تعرفها وتتعلمها. وايام الفيسبوك في كثير ناس عندي إيه بيعرفوني من 10 و12 سنة في الصيد، ناس بيعرفوني في اليوتيوب. فدشرك من الهبل هذا، وتحياتي للجميع.